السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله غادي نتعرفوا على كيفية التسجيل في واحد المدرسة عليا من أكبر المدارس اللي عندنا في المغرب اللي هي لينسيم. وهاد العام غيكون واحد لانسكريبسيون يعني مغير على السنوات اللي فاتوا، بحيث أن هاد المدرسة كان خاص كتدفع عليها واحد الدوسي، يعني عبارة عن بزاف ديال الأوراق، يعني كتجمع الغولفي د نوت و إكسيتيرا. هاد العام نشوفو إن شاء الله كيفاش غادي نتسجلو فيها. دونك كندخلو السيت ديال هاد ليكول اللي هو linsem.ac.ma. من بعد كيطلع لينا هاد النافذة بحال هكا ديال المدرسة الوطنية العليا للكهرباء والميكانيك. كنجيو لهنا concours parallèle d'accès à l'ENSEM pour titulaire de licence DEUG, DUT ou DUT ou équivalent. بعد كنوركو على lire la suite. بعد كطلع لينا هاد النافذة بحال هكا concours parallèle d'accès. L'inscription au concours parallèle d'accès à l'école nationale supérieure d'électricité et de mécanique au titre de l'année 2020-2021 pour les titulaires ديال DEUG, DUT, licence ou équivalent. من بعد كنوركو على هاد لو لين اللي بالازرق. المهم كطلع لينا هاد الفورمولير ديال اللي خصنا نعمروها. المهم خصنا نقراو هادو مزيان، هاد التعليمات اللي عاطينا. Donc toutes les candidatures doivent être nécessairement et obligatoirement déposées en ligne. Aucun candidature papier ne sera prise en compte. يعني غيكون الانسكريبسيون اونلاين، يعني ما غيكونش شي دوسي ولا شي حاجه اللي غتدفعوا لهاد ليكول. من بعد شنو قال لنا les candidats de licence ou équivalent doivent obtenir le diplôme en 3 années maximum et avoir au moins 3 mentions durant les 6 semestres. دونك هنا كشرط عاطينا ان مثلا لي كونديداتور اللي غادي يدفعوا بلا ليسونس يعني خاصهم على الاقل يكون عندهم 3 مونسيون، يعني 3 مونسيون في هاد السه ديال لي سيمستر، سوا مونسيون في الاس 1 في الاس 2 وفي الاس 3 سوا في الاس 3 اس 4 اس 5. المهم يكون عندك 3 مونسيون في هاد السه ديال لي سيمستر. وشنو قلنا عاوتاني؟ قالك chaque candidat doit fournir un dossier composé au format zip contenant غادي يكون فيه ان كوبي سكاني دو توس لي رولفي نوت، وعاوتاني كوبي سكاني دو لا كارت ناسيونال ديدونتيتي الكترونيك وفوتو ديدونتيتي. يعني هنا قالك غتكريي واحد الدوسي اللي غتجمع فيه الغولفي د نوت ولا كارت ناسيونال والتصويره ديالك، وغتردو على شكل فورما زيب. من بعد شنو قالك toute candidature ne respecte pas les consignes citées dans ce formulaire sera rejeté systématiquement. يعني خاصنا نحترموا هادشي اللي قالوا هنايا، يعني اي واحد ما غيديرش بهاد التعليمات اللي طالبين ما غاديش يتقبل الدوسي systématiquement. من بعد قالك aucun frais de dossier ne sont
exigé cette année. يعني ما غتكونش شي حيت المؤلفين كيديروا واحد كتخلص كتفيرسي في الكونت ديال هاد المدرسة واحد المبلغ. كانوا دايرين وقيلا شي 200 درهم، كانوا كيديروا 200 درهم كل عام. هاد العام ما كاين حتى شي حاجة، يعني ما كاينش شي، ما غتفيرسي حتى شي حاجة في الكونت ديال ليكول. من بعد شنو قال لينا؟ si vous n'avez pas encore obtenu la note du dernier semestre, vous n'avez le choix entre attendre la disponibilité de la note et procéder à la candidature ultérieurement avant la date limite. هذا le choix الأول. Le choix الثاني: déposer une pré-candidature, de mettre 0 dans le champ correspondant et indiquer que votre note n'est pas encore disponible et revient plus tard pour compléter votre candidature via le lien que vous serez communiqué par email. يعني هنا بالنسبة مثلا الناس اللي غيدفعوا بالدوغ ولا بالدوست، يعني ما عندهمش النقطة ديال الاسكاب، دونك في هاد الحالة ما عارفينش النقطة، دونك غادي يديروا في هذيك الخانة غيديروا زيرو. وبالنسبة مثلا اللي باغيين يدفعوا بالليسونس ما عندهمش تما النقطة ديال السيمستر 6 حتى هي غيديروا زيرو. من بعد ملي غدير زيرو، من بعد هما غادي تكمل يعني لانسكريبسيون كاملة، وغيصيفطوا لك مثلا في الجيميل اللي دخلتي ليهم، غيصيفطوا لك هذيك الفورمولير كاملة. من بعد عاد باش ملي كتحصل على الغولفي د نوت مثلا من لافاك ولا ليطابليسمون اللي كتقرا فيها، عاد باش كدير تعديل. يعني بحال اللي غيصيفطوا لك في هذاك الجيميل ديالك، غيصيفطوا لك هادشي كامل اللي عمرتي، وتقدر دير عليه اي تعديل. يعني بامكانك دير المعدل، تحيد هذاك الزيرو ودير المعدل اللي غتحصل عليه. صافي هادشي اللي كاين. نبداو دابا نبداو نعمرو في هاد الفورمولير. المهم هنا طالبين منا لادريس ايميل، يعني كديروا لادريس ايميل ديالكم مثلا باغ اكزومبل المهم هما دايرين هنايا لا دات ليميت دو ديبو دوسي، يعني اخر اجال باش يحبسوا هاد الانسكريبسيون اونلاين هي 24 شهر 7 2020، قبل ما الساعة ديال العشية. المهم دخلنا الجيميل ديالنا، من بعد confirmation de la lecture des conditions، يعني قرينا لي كونديسيون اللي طالبين منا. من بعد كنديرو سويفون. من بعد هنا كتدخل الاسم ديالك العائلي، المهم هنا عطيتكم مثال مثلا أيوب nationalité Maroc. من بعد كندخلو لا دات دو نيسونس ديالنا. من بعد هنا طالبين الفي او بروفانس دو نيسونس، يعني المدينة اللي تزاديتي فيها، مثلا كازابلانكا. باي دو نيسونس يعني البلاد اللي تزاديتي فيه، ماروك. ادريس اكتييل يعني العنوان اللي الحالي
اللي كتوفر عليه. من بعد الرقم ديال الهاتف، من بعد النمرة ديال لاكارت نيميرو دو سي اي ان، من بعد كود ناسيونال لوشيديو يعني رقم مسار، من بعد كنوركو على سويفو. هنا عاوتاني طالبين منا السيغي دو باكالوريا، المهم السير يعني واش سيونس فيزيك، سيونس مات، سيونس تكنيك. مثلا سيونس فيزيك. في دو ليتابليسمون ديليفرون لو باك، يعني المدينة اللي فيها المؤسسة اللي قريتي فيها الباك. مثلا كازابلانكا، اني دوبتونسيون دو باك، يعني العام اللي خديتي فيه الباك، مثلا 2018. مثلا المونسيون باسابل ولا اسي بيان ولا بيان ولا تخي بيان، اكسيلونت، اكسيلون، مثلا بيان. وهنا عطينك باش بغيتي تدفع، يعني واش بغيتي تدفع بالليسونس ولا الدي يو تي ولا البي تي اس ولا الاوف بي بي تي ولا الدوغ ولا الدوست ولا الدوب و كيفالون. مثلا حنا غندفعو بالدوغ. نوركو على سويفو. من بعد هنا قالك الريزولتا اوبتوني اون دوزيام اني. هنا l'établissement. مثلا l'établissement par exemple faculté des sciences Einschop. في دو l'établissement كازابلانكا، مثلا المدينة اللي فيها هذيك المؤسسة اللي قريتي فيها، كازابلانكا. اني يعني لاني اللي شديتي فيها مثلا الدوغ، لاني اللي كتقرا فيها الدوغ. 2020. فيليير مثلا سيونس دو لا ماتيير فيزيك، ولا دير ليهم اس ام بي تو سامبلومون. هنا طالبين منك الموين ديال السيمستر 3. المهم هنا كدير النقطة ديالك وفي بلاصة الفاصلة كدير نقطة، مثلا باغ اكزومبل 13.45.
ما كديرش فيرغول، كدير بوان. هنا لا موين ديال السيمستر 4 ما عارفيناش، يعني باقا ما معروفاش. وهما اش كانوا قالوا لنا في لي كونديسيون، يعني الحاجه اللي ما عرفتهاش كدير في بلاصه زيرو حتى من بعد وكيصيفطوا لك في الجيميل ديالك. ديك الساعه غتكون عارف شحال لانوت ديالك ويمكن لك تعدلها. مثلا نديرو زيرو. هاي هنا l'absence de la note de moyen S4. المهم هنا غنديرو ma note de S4 ma note de S4 n'est pas encore disponible. كنكليكيو عليها نماركو على سويفو. Le résultat obtenu en première année bac plus 1. l'année ديال الباك بلس 1 2019. filière sciences de la matière physique chimie ولا SMPC. هنا عاوتاني لا نوت ديال السيمستر الاول، مثلا 12.15. موين ديال السيمستر الثانية 12.07. نماركو على سويفون. المهم هادي هي ليطاب الاخرى. ajout des pièces jointes, charger un dossier compressé au format zip contenant découpe scanner. المهم هنا قالك هنا فين غتصايب هداك الدوسي ديالك اللي غيكون فيه غتشد لي غولفي دو نوت ديال مثلا حنا دفعنا بالدوك، غتشد الغولفي دو نوت ديال اس 1 بلس اس 2 اس 3 اس 4 ما يكونش عندك، وغتزيد عليهم فوتوكوبي ديال لاكارت ناسيونال تا هو تسكاني التصويره ديالك وتجمعهم في دوسي سو فورم بوان زيب. المهم راه كاين بزاف ديال لابليكاسيون اللي يمكن لهم يديروا يمكن لهم يحولوا لك هاد التحويل هذا. صافي من بعد كدير اجوتي ان دوسي وكتختار هذاك الدوسي اللي حولتيه نتايا. صافي من بعد كدير اونفوايي. من كدير اونفوايي كيصيفطوا لك واحد الميساج في الجيميل ديالك، الجيميل اللي دخلتي. صافي هادشي اللي كاين. المهم نتمنى نكون توفقت في الشرح ديالي هاد الفيديو في هاد الفيديو هذا. واللي كان عنده شي سؤال يطرحه في الكومونتير. السلام عليكم.